تطوى نتوما الحمد لله راه عندكم الحوت تما بزاف، تشيطي لك باقيه ديال الحوت، تاخدي نسولوها باش بغات تكون هاد العماره. بطبيعه الحال سوليها. شنو اللي كتفضلي؟ شنو اللي كيكون عندك في الدار؟ انا كنمديت بعض المرات بالخضره بالقيمه، ولكن ما كيلصقوا ليا. اذا ناخذوه بالخضار كيفاش؟ نديرو بالخضار. اوكي، غتاخدي بطاطا، واحد خيزويه، تشوفي الا كاين عندكم شي جلبانه باقيه، شويه ديال القرعه، قرعه خضراء، اييه، واحد الراس ديال الثومه، وشويه ديال البصله تكون حمراء، وما غادي طيبيهم مزيان، غادي طيبيهم مزيان. هادو منين يطيبوا غطيبهم بحال اللي تطيبي المرقه عادي، وغادي تهزيهم وغادي تحطيهم في شي حاجه وغادي تخليهم ينشفوا. ملي تينشفوا، شنو معنيت كطيبهم بحال اللي كطيب المرقه؟ يعني بحال الطريقه ديال المرقه، تزيد فيها شويه ديال الكمون، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال، فهمتي كيفاش؟ وديري معاهم شي ملي تطيبيهم مزيان تخليهم تينشفوا، يعني تيقطروا، تاخذي شويه ديال القزبر وشويه ديال الزيتون يكون خضر، تتشلضيهم وتتخلطيهم مع داك الخليط، ترجع لك بحال اون بيوري تقريبا، يعني كيكونوا داز لهم شويه ديال الطياب، وتتبقاي تعمري بهم، يا اما تديري بهم البريوات يا اما لي سيكار تعمري بهم. بغيتي ديريها غير بالبطاطا بوحدها، خدي غير البطاطا والبصله، بحال اللي تنقولوا له حنا بطاطا بومباي اللي موجوده كاين معروفه في العالم، تيديروا لها بحال حنا تنديروا المرق ديال البطاطا بالبصله والفلفله الحاره، تتاخذيهم تطيبيهم تعلكهم ياك تعلكهم بحال لا بيوري، بحال لا بيوري، ماشي بحال لا بيوري، تدعكهم ودير شويه الكمون فوقهم وتتعمري بهم حتى هما. وملي تبغي تسديها لوحي شويه ديال الفرماج من الفوق، وتبقاي ديري بهم سميتو ديالك العماره ديالك، وبالصحه والراحه. وتزيدي مع شويه ديال الثومه، شويه ديال القزبر، ودي مورسو ديال الزيتون. انا عطيك طريقه سهله، شويه ديال المليحه، شويه ديال الابزار، وتتجمع داك الشيء كله، تديريه في واحد السلوفان ياك تمام، وغادي تدوريهم مزيان، تلفيهم مزيان، كتزير من الجناب، كتزير مزيان. وشوفي عندك شي داك الشيء اللي تديري فيه الكسكسو، خليه يتبخر في الكسكسو حتى تيقصح. ملي تيقصح تتخرجيه وتتخليه تيبرد لواحد المده 2-3 السوايع، من بعد تحطيه في الفريغو ليله كامله، والغد ليه تتقطعيه بحال اللي تتقطعي الكاشير عادي. طريقه سهله. بغيتي طريقه اخرى انك ما عندكيش الكسكاس، كتاخدي واحد حمام مريم وتتغطي مزيان داك الخليط وتتحطيه في داك الحمام مريم وتتخليه تيطيب حتى تتوشيه بيديك وتتحسي بانه تيقصح. دونك كتخرجيه لانه هو تيطيب 15 حتى 20 دقيقه ماكسيموم. غير هي لو سكري ديالو هنايا، داك الخبز اللي غادي ديريه مع الحوت خصو يكون ترقد في الحليب باش كيعطيك واحد النكهه زوينه. دونك ملي تحيديه من داك الباب ماغي حتى هو تتخليه يبرد، تخليه ليله كامله وتتقدميه بالصحه والراحه. وهذوك لي توست اللي عندكم، حاولوا دوك لي توست مثلا عوض ما نديروا الوريقه تناخذوا دوك لي توست، تناخذوا مثلا الكفته الشعريه او ديال الشينوا، وتناخذوا دوك لي توست تندهنوهم شويه ديال الزبده وتنشدوا واحد الرولو وتنبقاو ندوروا حتى تنسرحوهم مزيان وتنعمروهم وتنبقاو ندوروهم بحال تنديروا ان سيجار. وتاخذي الحليب مع البيض وشويه ديال لا شابلور، تديري داك السيجار في الحليب والبيض، تدوزيه في لا شابلور مع تشديه في القناه باش ما يضيعلكش داك الشيء، وتديريه في الفران وتيخرج لك هائل. ما عندك كيما ديري، تاخذي دوك ليمون اللي تنديروا بهم المادلين، تاخذي داك التوست تتبقاي ديري بهم دي كاب، يعني تديري بهم دي كاب وتتعمريهم. مثلا تديري بهم دي كيش، تاخذي اي خضره عندك مع شويه ديال لا كريم القشطه الطريه مع شويه ديال البيض. مثلا اذا درتي 100 غرام عفوا اذا درتي 100 غرام ديال القشطه الطريه خصك تمشي مع 2 البيضات، شويه ديال الفرماج والبقايا اللي عندك ديال الخضر، وتتعمري بهم دوك الخبيزات اللي درناهم في دوك الليمون، وتديرهم في الفران تيطيبوا واحد المده ديال 10 دقائق وبالصحه والراحه. خذي الكيوي. شحال ديال الكيوي؟ تاخذي 2 كيويات، 2 حبات ديال الكيوي بالنسبه لنص كيلو ديال الاناناس. وحاولي ما يمكن الاناناس ملي تقطعيه ما يتقطعش اللب ديالو، حاولي ما يمكن ما يكونوش فيه الخيوط، وطحنيهم مع نص سيترو ديال الماء وشويه ديال السكر اولا العسل، حتى تطحنوا مزيان وتتقدميهم بالصحه والراحه. الطريقه سهله لان هذه التجانس ديال الكيوي والاناناس راه هائل، وبالاخص الناس ديال السكر راه زوين لهم هذا بزاف. نعاودوا 2 حبات ديال الكيوي لنص كيلو ديال الاناناس. الا السيده ما عندهاش الاناناس صحيح، فاطمه الزهراء، واش الاناناس كتاخديه طري ولا كتاخدي العصير ديالو؟
تاخدي طريق. اذا غادي ديري نص كيلو ديال الاناناس مع 2 حبات ديال الكيوي. الكيوي. وشنو كتزيد نص لهم؟ سيترو ديال الماء، نص سيترو ديال الماء. ومن الاحسن ديري العشق ديال العسل. شحال؟ دير معلقه او لا بلا ما دير حتى شي حاجه، هي الاختيار ديالها، خليوها اختياريه لان هذا صحي، هذا العصير صحي بزاف. وتطحنوا وطحنوا كيجي شويه هذا خاطر ما يجيش خاطر نو، يجي خفيف. يجي خفيف زوين غزال كاع. هذا من الاحسن خاصو سونتريفيوجوز تعيي باش ما يبقاوش ديك الخيوطات الاناناس. يتصفى من الاحسن اييه باش ما يجيهمش ديك الخيوطه، وتتقدموا بالصحه والراحه. وبالاخص هاد الناس ديال اللي فيهم السكر في هذا رمضان، هذا العصير يصلح لهم زوين كاع.